بس حبينا نوضح فيها رسالتنا. يلا بينا يلا. قاعد لوحدك كده سرحان، الشيطان يوزك في سكة شمال، يفضل يقولك العب يلا العب يلا العب يلا ما تلعب يلا العب يلا العب يلا العب يلا. عايز تكون صاحب مبدأ وتبطل الدراجز وتقول انا هبدأ، يجي الشيطان يفضل يقولك اشرب يلا اشرب يلا ولع يلا العب يلا العب يلا العب يلا اشرب يلا ولع يلا. كده ولعت نار، كده خربت نار، حبة فوق حبة تحت، حبة فوق حبة تحت، يمين شمال شمال يمين يمين شمال شمال يمين. ما تلعب يلا